الله وكيلكم يا جماعة. القطرميز الثاني كنت كامشه بإيدي هيك مثبت فهنا مثل الكماشة، لأنه كنت عامل حسابي أخيه بعد ما وقع القطرميز الأول، بس ما بعرف كأنه واحد كمشه من إيدي هيك وخبطه بهالأرض. تعرفوا يا شباب، لازم قيادة العمليات الحربية تستفيد من إمكانات عينه يا أخي. بتعرفوا بدل ما تجي كاسحات الألغام وتقتحم تحصينات العدو وأسلاك الكونسرتينا، وبعدين تتحرك الآليات وراها الأفراد والجنود، بهالحالة هو تطلع عينه أقوى من الحشوة العملاقة، يخترق فيها حصون العدو ويشتتهم إلى أشلاء، وفي حال بده يتدخل الطيران المعادي بيطلع لفوق ويبلش يناور معهم، بفتتهم تفتيت ويشتت أشلاء هذا العدو الغاشي. بالله يا شباب، وما إلكن يمين علي تحلفوني يا هنا. أنا كل هالشغلات ما بآمن فيها ولهلا ما بآمن فيها، بس ما بعرف شو صار لي هيك وقت مر أسعد من جنبي اختش جسمي وقف شعر راسي. شعر شو؟ راسي. أيوة، ما شاء الله شعرك شو عبيط يا أبو نادر. بلا مسخرة لو مختار ما وقتها لا.